وصفة اليوم عدة أفكار للأبيتايزرز أو المقبلات لعيد الميلاد. بلشت بتقطيع الباكيت الأسمر والأبيض لقطع صغيرة. أول أبيتايزر جبنة الفتة مع البهارات والمكسرات. بلشت بهرس نص كيلو فتة بالشوكة. زدت عليها ملعقتين كبار كريم تشيز. فيكن تحضروا الكريم تشيز بالبيت بدون ما تشتروه، شوفوا طريقة تحضيرها على الشانل. زدت عليها الملح، بهار أسود، توم بودرة، زعتر، أوريغانو، حبق، كرامبري مجفف، وجوز مكسر. خلطت المكونات وحضرت الفتة بشكل مستطيل. فيكن تستعملوا قالب خالص، بس أنا لقيتها أسرع بطريقة الكلينج فيلم. تاني أبيتايزر المكونات على الباكيت. أول المكونات الثوم مع الجبنة المبروشة. بلشت بخلط الثوم المدقوق مع شوية زيت زيتون. حطيت الثوم مع شقف الباكيت وزدت الجبنة المبروشة فوقهم وفوتهم على الفرن ل10 دقايق. تاني المكونات شرائح الجبنة من اختياركم. زدت عليهم البقدونس والبندورة المجففة المنقوعة بالزيت الحار. تالت المكونات الجامبون والأفوكا.